رقص وغنى وزغاريت. مفيدة شيحة تحتفل بعقد قران ابنتها. احتفلت الإعلامية مفيدة شيحة بعقد قران ابنتها منة الله عماد على عريسها أحمد محمد بحر المقام داخل مسجد محمد علي بالقلعة، ورقصت مع بنتها احتفالا بهذه المناسبة. وحرصت عدد من الإعلاميات على الحضور وتهنئة العروسين، ومنهم مريم أمين ورولا خرصة وبوسي شلبي ولمياء فهمي عبد الحميد ودعاء صلاح وسهير شلبي. وكانت المذيعة والإعلامية مفيدة شيحة حرصت على الاحتفال مع بنتها قبل انطلاق عقد القران، وشاركت بفيديو على حسابها الرسمي على انستجرام وهي بترقص مع بنتها وخطيبها، وأخرى وهي بترقص بمفردها، وعبرت عن فرحتها الشديدة بالمناسبة دي، وعلقت على الفيديو وقالت النهاردة فرحة عمري، وسط تفاعل كبير من الجمهور ونجوم الوسط الفني والإعلامي. يذكر أن مفيدة شيحة من أشهر الإعلاميات المصريات، شاركت في تقديم العديد من البرامج التلفزيونية والإذاعية الناجحة، وتخصصت في برامج المنوعات، أبرزها سكوت هنغني على قناة النيل للأخبار، ودقيقة مفيدة على قناة النيل الدولية، والستات ما يعرفوش يكذبوا على قناة CBC، وبرنامج الشيف ومفيدة على قناة CBC. وشاركت الإعلامية مفيدة شيحة في التمثيل من خلال مسلسلين، الأول بعنوان آن الأوان اللي كان عرضه سنة 2006، والمسلسل الثاني كان بعنوان قواعد الطلاق ال45، وده كان سنة 2021، وقدمت خلالها شخصياتها الحقيقية كمذيعة. لحد هنا الفيديو خلص، إلى اللقاء في فيديو جديد وخبر جديد.